الهادي ادريس وبتاع الثروة الحيوانية عبد الحفيظ، امشوا بيوتكم. بعد كده ما تجي تقول اختشوا، تجي تقول برهان ما عنده شرعية، برهان ما عنده شرعية. الشرعية اللي عنده برهان دي الرئيس الامريكي ما عنده. عشان كده يلا خلاص، يلا ودوا كده، ولا يلا امشوا خلاص، يلا يلا محل ما جيتوا، تمشوا دعم ولا تمشوا تشاد ولا تمشوا اي منطقه، يلا بعد كده ما بتنفعوا معانا. اتغشينا فيكم، اديناكم وظائف، وهسه راجعنا نفسنا شيلناكم. تقولوا فلول، تقولوا كيزان، تقولوا اي حاجة قولوا، اديناكم الوظائف وشلنا منكم. ده وطن ودولة يا اخي، دي ما حركة مسلحة بتاعتكم جاية من تشاد. عشان كده بعد كده ما تقولوا برهان ما عنده شرعية، الشرعية اللي عنده برهان الرئيس الامريكي ما عنده. تكون يلا بس بعد كده خلاص، ادوكم كارت احمر، اسكتوا، اخير تسكتوا تبقوا رجال. تتجرسوا ما عندكم حاجة، موضوعكم انتهى. اخذتوا كارت احمر، اخذتوا ورقة الطلاق. الحكومة طلقتكم. الهادي ادريس طلقوك ثلاثة، يا حافظ طلقوك ثلاثة. ما تكوركم تتجرسوا، طوالي امشوا، انتهيتوا. لانه برهان كان عينكم، برهان هسه شالكم. لما عينكم ما عنده شرعية، ها، وهسه لما شالكم عنده شرعية. يعني لما عينكم عنده الشرعية، وهسه لما شالكم كنتوا ما عنده شرعية. ما تتجرسوا، ما تبكوا، اساسا انتم معروفين دعامة وناس داعمين همتي المرحوم وداعمين عبد الرحيم، وكنتوا خاتين رجل هنا ورجل هنا. عشان كده ختوا الرجلين مع عبد الرحيم هناك. ونتحداكم، وان شاء الله تاني هيكون لكم صوت ما في، صوت لكم ما في. ان شاء الله هننتهي منكم بالطيران، لانه انتوا عايزين تسقطوا الدولة بمعاونه الدول المجاورة باجندات خارجية. عشان كده مصيركم ان شاء الله هتكونوا في الخرطوم جنايز، لانه ناس ما غدرتوا القسم، ما غدرتوا الدولة، ما غدرتوا الوطن، ناس جايين باجنده بتاعت خارجية. عشان كده هسه ما تتجرسوا يا دكتور الحاج ادريس وعبد الحفيظ بتاع الثروة الحيوانية، اديناكم ورقة الطلاق، خلاص موضوعكم انتهى.